ولكن كيبقى الضحيه الاولى والثانيه هي هذه العائله ديالنا حنا هما اللي متضررين في هذه القضيه. اي نوع من انواع التضرر؟ تضرر من نظره الناس، من داكشي اللي كتسمع اللي كيروج ما بين الناس. حنا في مجتمع مغربي، عباد الادسنس، بغيتي تقول ان عباد الادسنس من يركبون الامواج كيستغلوا هادشي اللي كاين. يعني عباد الادسنس هما اللي كيخليو القضيه تزيد تكبر وكيعطيو القضيه واحد الحجم اللي هو اكثر منها باش تبقى باينه كي كيقولوا هما ما يدعيو هما خدمتهم او كيجيبوا الحق للناس. هما ما كيجيبوا لا حق لا والو. باش الله يرضي عليك حتى لا تمر مغالطات عندنا، حتى حد ما كيجيب الحق من غير القانون. القضاء والقانون هو اللي كيجيب الحق للمغاربه كاملين. فاللي بغى يدير وقفه يديرها، اللي بغى يدير هادشي اللي كاين. حنا انما في حدود القانون. يقال انه الطرف الثاني نعم عاملين وقفه احتجاجيه مرخصه. هادشي اللي سمعت اختي بحالي بحال الاخوات. نعم، بدور مشاهدينا الكرام انا اتساءل باي حق، والقضيه بين هي في الواقع بين رجل والطريقه ديالو والبنت. دابا ما كايناش الامور، ما كايناش القضيه اللي عليها الاخ ديالي ما فيها لا الزوجه ديالو لا حتى شي حاجه. يعني هما بينه وبين بينه وبين المؤسسه، والمؤسسه راه كتعرف شنو غادي دير معاه، وهذاك الشيء هذاك يعني شغالهم. حنا مؤمنين بهم ومؤمنين بالخدمه ديالهم. يعني زاد احترامي لك انك كتقول وتؤكد على انك كتسنى كلمه ديال القضاء. فعلا. واعتقد ان حتى الناس اللي معاكم راه كاين. حتى انا مؤمن بالقضاء وكنتسنى نسمع الكلمه ديال القضاء اللي ايا كان الحكم. اي كان الحكم، لان الحكم هو عنوان الحقيقه. هذا هو اللي كاين. حنا راضيين بالقضاء ديالنا وراضيين بشنو غادي نسمعوا عند القضاء ديالنا، لحقاش القضاء ديالنا هو اللي كيحمينا حنا وكيحمي المغاربه كاملين، وما كيتعدى على حتى شي واحد. اللي عنده شي حاجه غادي ياخذها، اللي دار الذنب غير يسهل العقوبه. صحيح، حتى وان كان المخطئ هو الاخ ديالك. نعم انا لا اتجرد من هذه المسؤوليه. برافو. لو كنكون حتى انا مخطئ يجب على القضاء ياخذ الجزاء ديالو فيا. تبارك الله عليك. بادئ مشاهدينا الكرام، نحن لسنا طرف في هذه القضيه، لا مع بكرشه لا ضده ولا ضد الطرف الثاني ولا ضده، انما انا ونحن موقعنا نحن ضد البلطجه، نحن ضد التشويش على القضاء، احنا ضد الفوضى، احنا ضد الفوضى. معايا عده يوتيوبرات انا كنشوف ما شاء الله بان هاد الناس كلهم اصحاب قنوات وقنوات كبيره على اليوتيوب كيساندوا الاخ ديالك. السلام عليكم. وعليكم السلام. سائقة مهنية. اليوم زيدي شويه. انت اليوم جايه المحكمه كسيده وكسائقه مهنيه. السؤال الذي يطرح نفسه، شنو اللي غادي يكون واحد السيده ما عندكش على القناه على اليوتيوب؟ لا عندي قناه. عندك على القناه على اليوتيوب انك غادي تساندي طرف دون طرف اخر. حنا دائما مع القضاء، وتنقول تحيه القضاء النزيه ديال مدينه فاس. حنا دائما اخوان، حنا مغاربه جدد مجندين ورئاسهم الله ينصروا. حنا دائما شعارنا الله الوطن الملك. حنا كمغاربه ما كنبغيوش نظلموا بلادنا وما تنبغيوش نوصف الصوره ديال بلادنا. واليوتيوب المغربي خوت المتتابعين وصل لواحد الحاله هيستيري، واحد الحاله مشوهه، حاله من الهيجان والقيل والقال وتشويش على القضاء وكلها كيلغي بالغاز. وللاسف اللي كيحس بالخطر ديالنا هو ان المغاربه خوتنا عندهم قنوات هما اللي تيديروا هذه الفتنه ومنوضين هذا الضجه. يعني للاسف اننا نجيو نوقفوا يوم من الايام حدا اسوار هذه المؤسسه القضائيه اللي فيها ناس نزهاء، الناس اللي تيأديو الواجب المهني ديالهم على احسن وجه. حنا كمغاربه ولا كمواطنين اللي كضرب شي حاجه كتلجا الى القضاء كتاخذيها بالقانون. طبعا لان اللجوء الى القضاء هو اسلوب حضاري. هذا هو اللي بغينا نقولوا. حنا ما بغيناش نوصفوا الصوره ديال بلادنا، وحنا تنقولوا المتهم بريحه تثبيت ادانته. مهما اننا واقفين حدا واحد المؤسسه قضائيه، اخ بوكريشه هو يعني داخل اسوار المحكمه الابتدائيه ديال مدينه فاس. يعني القضاء هو اللي عنده الاول والاخير، اللي عنده الحق انه يعطي الكلمه الاخيره في حق هذا السيد هذا. حنا دائما تنقولوا ان الانسان الى غلط راه كاين اللي يعني كيوقفوا عنده. حنا ماشي ضد القضاء، ولكن حنا اللي ضده هو ان هذا الهيجان وهذا الفوضى اللي نايضه في الوطن المغربي. بالنسبه انك تجي تقف امام مؤسسه قضائيه وتنوض وتجيب البلاد وتجيب الشطيح والرديح وبنادم جالس كيحضر حتى باب المحكمه، هذا الشيء ما عمرنا كنا كنحبوا يوم من الايام. للوهله الاولى سيداتي البعض قد يتساءل، يقول ليش يعني قد يتساءل شو سبب هذا الفوضى؟
منحاز لطرف دون طرف اخر، والقضاء لا زال لم يقل كلمته بعد. القضاء مازال ما عطاش الكلمه ديالو، بدا كينصب راسو في شي مناصب عليا، هو انه انسان ما واعيش ما قاريش ما عارفش شنو كيخرج من فمو، ما تيعرف ما تيتوقعش حتى شنو غادي يتبعو من هذاك الكلام اللي تيخرج من فمو. في الاخر ولي تيطلب وتيرغب. حنا تنقول الانسان خصو يكون ياخذ الحيطه والحذر من هذه الوقفات هذه، لان عمرنا ما كنا كنتوقعوا اننا نجيو نوقفوا، اننا نصفقوا ونقولوا يحيى القضاء المغربي. واخا انا علاش انا السؤال يطرح نفسه ويطرحه العديد من الناس، علاش ما تكونش كذلك واحد الوقفه اللي هي طرح تساؤلات بأي حق تقام هذه الوقفات؟ بأي حق؟ ونحن كذلك بدورنا كإعلام بأي حق تقام هذه الوقفات في قضية لمواطن مغربي؟ مواطن مغربي يعني متابع قضائيا. انا عادي اي مغربي تقدر توقع عليه، تكون عنده زلة لسان وغادي يتابع قضائيا. يعني بحق القضاء انه يدخلوا داخل خدمته، ولكن ما هذا الفوت او هذا الشيء اللي ولا امام المحاكم في الحقيقه كيحس بالخطر. انا كنعوض بصوتي المرتفع، صوتي ما بغاش يوصل، انا بغيت نوصل صوتي للسلطات. الإعلام سيدتي صوت لمن لا صوت له. تحياتي للكلام، تحياتي للاعلام، وتحياتي للناس اللي كتخدم بلادها واللي كتقوم بواحد العمل جبار باش توصل الكلمه ديال المواطن والناس المسؤولين والناس الكبار اننا بحال هادشي كاع ما يكونش. الا كان بكريشات حياتي امنه، اللهم يكون داخل القضاء ومحمي، ولا غادي يكون على برا يقدر يتعصب ويرتكب شي جرم ولا ينتحر ولا توقع عليه شي حاجه، لان الضغوطات اللي تعرض لها السيد ماشي سهله اخوتي المتتبعين، لانه داك الشيء اللي تعرض ليه يعني خطير وخطير جدا. واللي بغيت نوضح للمتتبع الكريم هو انه هاد اصحاب القنوات ولاو بحال حرب عصابات اخوتي المتتبعين عندنا في اليوتيوب. هاد الطرف مع هاد الطرف كلها تيصفق، واغلبيه بعض الناس ما تعرفش شنو هو الموضوع وتيصفق وتيقول حنا مع السي فلان. حنا ما تنقولوش مع السي، حنا لا نتكلموا بالالغاز ولا بالالقاب، كلنا كما تنقول مغاربه، كلنا تحت القضاء وكلنا تحت القانون. ما كاينش شي وحده اخرى من غير القضاء ومن غير الله سبحانه وتعالى. كما تنقولوا دائما وابدا ما بغيناش حنا هذه الصوره ديال اليوتيوب المغربي انها لا سلطة لأحد على الأحكام القضائية، والقضاء لا زال لم يقل كلمته بعد. وكما قلت ونعاود نقولها، ولا نخشى في قول الحق لومة لائم أيا كان. المتهم بريء إلى أن صحيح. على قنوات اليوتيوب باتت الأحكام كتقام قبل ما يدخل القضاء. الناس ما عرفتش شنو هو القانون. الناس نصبت المناصب الكبرى ديالهم انهم قضاة محامون. تحياتي لهم في هذا المنبر هذا. الناس حطت بزاف وهمت بعض المتتبعين اللي تابعوا انهم هما ناس يعني شعار كبيره في البلاد، انك كنتي امام المحكمه ودير واحد البلطجه. الكبير في هذه البلاد هو صاحب الجلاله نصر الله ينصرو. الله. تحياتي ليه وبغيت تكون تفيقه حاره على سيدنا الله ينصرو والمغاربه كاملين، لاننا في الحقيقه لولا هذا القضاء النزيه لولينا شكايات بخصوص في اليوتيوب المغربي. انا واحد الكلمه بغيت نقولها، ان هذا اليوتيوب عطى واحد الفرصه بزاف ديال المغاربه اننا نتخدم على راسو تعاون على وليداتو. ما عندناش المشكل. انا كنتمنى ان الانسان يدير واحد القناه يعطي الميساج للمغاربه والعيالات والناس اللي ما عارفاش. يعني بعض المرات حنا تنكونوا ما عارفين شي معلومات كتكون فلتات لك، ولكن ما كتمشي تصور شي يعني كتتابع شي قناه ولا يعني كتاخذ المعلومه بعد اللي بغى يتكلم معليش، اللي بغى يتكلم يجي بدايه. زيدي أمي دخلي أمي. يعني الناس اختي الناس دارت قنوات باش نعطي الميساجات ونوصلوا المعلومات الصحيحه الى المواطن والناس اللي ما عارفش شي حوايج. انا بدوري انني كنت فتحت واحد القناه ماشي باش نجي امام المحاكم ونوقف امام حتى هذه المحكمه الموقره ونهضروا بهذه الطريقه. بالعكس انا كنت نتمنيتكم تكونوا عندي في داري ضاحكين ناشطين وحنا كنتسناو السي واحد كنشوفوا الثقافه المغربيه ديالنا العيالات وهذا النشاط يعني ابعاد على صور المحكمه. ولكن للاسف الشديد حنا ولينا تنمشيو امام المحاكم على شي حوايج اللي هي ما خصهاش تكون. هادشي هذه خدمه القضاء راه قايم بالواجب ديالو. حنا ما عندناش ذره شك في القضاء النزيه ديال مدينه فاس. وتحياتي لمدينه فاس، تحياتي للقضاء ديال المغرب كامل. وحاجه وحده خصكم تعرفوا، وان القضاء ديالنا المغربي يعترف به دوليا. انا رغم انني انا واحد الانسان اخلاقي في وسط الامن والامن الحمد لله، عائلتي اسره انها كتحيط كلها بالامان. يعني كنحسوا بهذه الحوايج هذه كنعرفوا بان بلادنا محميه. ما ديرش وما تخافش، ما نحشي داك الفيران ما غادي يعضك فيران. ولكن ما توهموش المجتمع المغربي ان الدنيا غابه وان الدنيا زريبه وان الدنيا سهله. علاش في اليوتيوب عند اصحاب القنوات ان بعض الناس اللي كيطاولوا على القضاء، وهذه هي النهزله وهذه علامه استفهام اللي كتطرح. علاش هاد الناس هادو خرجوا بهذا الحقاره وبهذا الشيء هذا اللي وقع؟ يعني حاشا ولله. انا اليوم تنقول كسائقه مهنيه، انا درت قناه باش نعلم المراه المغربيه. انا اول سائقه مغربيه ساقت الكار. يعني انا من خليني نعطيك حق بعيدا عن القضيه، فانا من دواعي سروري انني كنشوف امراه
سائقه مهنيه تتكلم بالمنطق بعقلانيه بعيدا عن العاطفه ايا كان حتى ولو كان يكون الاخ ديالك، انما ما اصريت عليه وانه نحن في دوله الحق والقانون والمؤسسات. كلمه اخيره تعتقد انه احنا مع القضاء اللي داروا، القضاء هو اللي كاين. نتمنى من الله ان المحكمه تاخذ بعين الاعتبار يعني الظروف ديال هذا السيد هذا، تكون يعني محاكمه يعني في المستوى وشي صراحه مؤقت يعني حتى كان متابع بحال الصراحه ما عندناش مشكل. ولكن الكلمه الاولى والاخيره كما تنقولوا دائما القضاء هو اللي يقدر يحكم في هذه القضيه هذه. احنا مع القضاء، اللهم يكون السي محمد بوكريشه في ايادي امنه ديال القضاء ولا يكون جا عاودتي كررتي لي هذه الجمله 3 مرات وانا ما ضيعتهاش ما زعقتهاش. يكون في يد ايادي امينه بين يدي القضاء. علاش الضفه الاخرى قد تكون ليست بامنه؟ ليست بامنه لان كاين هجوم، كاين فوضى على السيد وانسان كيمارس عليه جميع الضغوطات وجميع الاهانات وجميع الاتهامات. لان في الحقيقه عشنا مع القصه ديالو ديال زينه محارم وهذا الملف هذا، يعني السيد تعرض للهجوم شانع لانه خصو يعرف. انا بغيت الصوت يوصل الى القضاء ان عندنا قنوات كتمارس العنصريه والظلم والحقر على اصحاب القنوات. الحمد لله الامريكان هي اللي كتخص اصحاب القنوات، ولكن تماما خصك. شكرا لك. مرحبا بك الله يعمرك، وانا اللي مرحبا بي عندكم. انا اختك الله مرحبا بك. شكرا لكم. معايا مازال معنا الناس اللي كيساندوا بوكريشه ميطو. درتي اسم نار اشهر من ما انا كندخل كنسمع ميطو. انا جيت لقيت ميطو اش كديري حدا بالمحكمه ميطو؟ كنت جيت نساند دوك البنيتات ديال بوكريشه. البنيتات ديال بوكريشه نعم اللي هي يسرى وفاطمه الزهراء جيت نساندهم، انما تنعرف الضغوطات اللي داروا على هذا السيد هذا. الله ينصر سيدنا السبيطار او المحكمه او هذه ما خصش بنادم يجي يجيب البنادم ويجي لحدا الباب. انا تابعه واحد السيد اللي هو انا ضرب لي الشرف ديالي وبغى يدابزني مع عائلتي، ولكن ما لقاش منين غادي يديز ليا. هذا السيد هذا اللي كيدير الفتنه اللي كيقول لهم لا قاعد سايب على حساب هذا سايب الله ينصر سيدنا. ولكن هو كاين قانون اللي غيتعرف الشرف ديالك، كاين قانون غياخذك حقك يكون شكون ما بغى. كاين القانون، ولكن هذا السيد هذا اللي جاي دابا تيقول لك راني حنا انتصرنا. واش انت الله ينصر سيدنا الله يخلينا شريفه لا انا شنو هذاك الانتصار اللي كيقول انتصر؟ ما عرفتش انا ما فهمتش اللي هو كيجي تيضرب دوك البنات الصغار وتيبكيو. واش دوك البنات ماشي بناتنا؟ الله ينصر سيدنا دوك البنات بناتنا. صاحبي خويا كلام قبيح كنتداول على الاعلام، كنسمعوا كلام قبيح، كنسمعوا نوتات قبيحه، كنشوفوا واحد والبنادر وطعارج اي عاشوره قدام المحكمه خصو يمشي يجمع ويردك وسميتو. واحد كاين كيد المخزن وواحد جاي يعاير ولادو ويعاير ليه بناتو ويعاير ليه بيتو. ايوا حنا كنطلبوا من السلطه تشوف قدامها على هذا السيد هذا. الله ينصر سيدنا هذا السيد هذا راه ما عندوش علاش غادي يحشم. انا كنقولها وماشي تحيه لمالي القنوات كلشي. انا واحد السيد بوحدو اللي هو كيدير هذه الفتنات هادو. واش ما هزين تعرف حنا ما هادين. انا راه كنت معاه نقولها لك ملي تاكل سمحوا لي، انا كنت معاه تشيرا لي بندير راه مازال عندي بوك الصحراء ضربت عليه الشتا. راه كنا ما كاين غير تعرش عيال ميطو. انا راه ما سميتو حتى الا كان شي عقاب انا كنقولها هكذا. هذاك السيد ما عندوش واش بنادم عيبات اللي كاين بنادم كيسمح. اليوم قد يتساءل وانت معي انا واش اليوم جلسه ديال بكره والقضاء لا زال بعد لم يقل كلمه. نعاود نقولها المتهم بريء الى ان تثبت ادانته. والتهمه التي تبع بها بكريشه راه واضحه وضوح الشمس في نهار شوي. اش دخل الطرف اش دخل البنات دخل الله يعطيك الستر. داك الشيء اللي بغيت نعرف اش دخل البنت اللي قال لها انت بوبيه عيبات لوجيك. البنت بوبيه نحيدوا لها حوايجها نوريوها له. خويا صاحبي الشريف الله يرحم ليك. لا خويا لا صاحبي ولا غيره وانت ضربتي لنا السيبورا صاحبي. الله عندها خويا الله يسلمك. ولا مازال ما كانش عندها بارطاجيو لنا اللايف، الله يسر سيدنا. ديروا لنا لي لايك والبارطاج الله يجزيكم بالخير. اللي هو كيبكيو اللي هي كتقول لي انا عارف ما تسالي استاذ. شكون هو هذا اللي غتبوس لي رجلي؟ شكون هذا اللي غتبوس لي؟ حنا كنعرفوا سيدنا والله ينصر سيدنا وحسينا القضاء ديالنا كاع تبوس لي كتشتي صحافي انا جايه لا خويا راه السيده صحفيه معانا هذيك ما يمكنش تدخل ليها في البلان. دوك البنيتات انما انا داك السيد راه ما شكل لي دار ليا. ساليه سيدي مرحبا بك على راسنا وعينينا. بنتي هادشي اللي غادي نقول لكم تحيه للقضاء ديالنا والله ينصر سيدنا الله يسهل عليكم والله يوقف معكم. وهذا السيد هذا خصو يوقف على حدو اللي تيجي تيقول لهم انا عارف ذاك النهار في القنيطره مازال حنا بعيد علينا المحكمه هو خرج تيقول لهم راه طلق سراح مؤقت. واش انت شتي ما شايف والو كيهضر داوي خاوي ما قاريش بحالي طرو
تحيه للناس، انا راه تنصوت للناس. أستاذة. انا نقول لك هادشي اللي كاين، بنادم ما قاريش. تحيه مشاهدينا الكرام، حنا مازال معكم امام المحكمه الابتدائيه لفاس رتيبه انت جايه بكريشه، رتيبه صاحبه قناه رتيبه، جيتي من الرباط باش تساندي بكريشه. السلام عليكم. كنحيي قناه جيت من المدينه الرباط باش انني باش انني نساند بكريشه ونساند طفله اليسرى وفاطمه الزهراء اللي تعرضوا للتنمر وتعرضوا للحجره. تنمر غادي نشدك التنمر. هل يجوز نحن قوانين وفي المؤسسه الحمايه صاحب جلاله صاحب جلاله والمتهم مشكل واحد ليه يتنمر على طرف ضد طرف. لا ما عندش شي واحد الحق انه يتنمر على الطرف الاخر، وخصوصا ان المساله في يد القضاء. الحمد لله عندنا قضاء نزيه اللي دابا الحمد لله بكريشه في يد القضاء. ما محتاج حتى شي واحد انه يتنمر على الطرف الاخر او يعاير الطرف الاخر او يدير احتجاجات اصلا، لان احنا واثقين في القضاء ديالنا والحمد لله. كنتمناو ان شاء الله يا ربي البراءه البكريشه، وكنتمناو لكل ظالم ومتعدي نهايه، لان هذه العائله اختي مؤمنين ببراءه بكريشه ان شاء الله يكون خير مع الاحكام القضائيه. ان شاء الله نتفائلوا خير، احنا نتفائلوا خير ان شاء الله. الحكم القضائي هو عنوان للحقيقه، اي حكم قضائي هو عنوان للحقيقه. يقال زنا المحارم والقضيه كبيره وفيها جوج بنيتات قصيرات، فيها زوجه، فيها بزاف ديال الامور شاقه، وفيها كما كنقولوا حنا بلغتنا العاميه الروينه نايضه في اليوتيوب. وي فريمون روينه نايضه في اليوتيوب، لان اولا بكريشه ما تسدش على زنا المحارم. غنعاود ناكد للناس بانه تسد على واحد يعني ظرف القضاء، ماشي على قضيه زنا المحارم نهائيا، لانه بعيد كل البعد. كنشوفوا ان الزوجه الاولى ملي كانت فرقات مع بكريشه، الوقت اللي تزوج الزوجه الثانيه ناضت فيها العافيه وناضت كترمي بلاءات على بكريشه بانه يعني بانه اغتصب الطفله ديالو للاسف الشديد، وناضت روينه وفتنه. رتيبه حتى لا يحسب عليك اي شيء، بقاي معايا في التهم التي تبع من اجلها بكريشه اليوم اللي غادي تقدم بها، اللي هو مقدم بها امام انظار المحكمه. التهمه اللي مقدم بها الان بكريشه وهي الظرف القضاء، اهانه هيئه قضائيه، والحكم في الاول والاخير للقضاء. القضاء هذا الشيء اللي كاين. حاجه مشاهدي قناه عبد الكرام، مازال الناس اللي كتساند بكريشه تتوافد امام باب المحكمه. القضيه اصبحت قضيه راي عام، شئنا ام ابينا. اتهمناهم بالتفاهه ان يقول هذا الحشد. انا غنطلب من زميلي والاستاذ المخرج الاستاذ عواد يدور الكاميرا لثانيه فقط باش تشوفوا هذا الجمع الغفير ديال الناس التي تساند هذا السيد. هذا هو في الاول وفي الاخير البعض غادي يعتب علينا غيقول انه نعم هو مواطن مغربي عنده قناه يتابعها الملايين والملايين. القضيه اصبحت قضيه راي عام مشاهدينا الكرام. البعض قيل انه زنا محارم، خليك معايا الحاجه، انه زنا المحارم، في حين التهم التي تبع من اجلها بكريشه هي اهانه هيئه منظمه، والحكم للقضاء. اشهد الفوضى واضحه. قناة العادية. المهم وليداتنا كان الشعب المغربي. رضوان إيطاليا، تحياتي لجميع الحضور. لايكات وبارطاج. ادخل عندك هو اللي عمرك الحال لينا وليداتنا العزاز الغاليه. شي حاجه غتوقع في هذا المغرب، تحياتي للسلطات وتحياتي للناس المناصب، لان الحمد لله، وتحياتي